بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات حقا بصدق. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامج حكاية ومغزى. قصة حكاها لنا القرآن في الجزء الرابع عشر، قصة أصحاب الحجر، سنتعرف عليها اليوم معكم ونقف على بعض من مقاصدها، لكن بعد الفاصل. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين، وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين، فأخذتهم الصيحة مصبحين، فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. حياكم الله، يا هلا وسهلا. اليوم نقف وقفة جديدة مع مغزى جديد وقصة جديدة في الجزء الرابع عشر، قصة أصحاب الحجر. هم قوم ثمود، قوم النبي صالح عليه السلام. يمكن من أعظم المغازي التي نأخذها في هذه القصة، يقال بأن صالح عليه السلام دعاهم 116 سنة، هو يدعوهم إلى الله وإلى توحيد الله، ومع ذلك ما أسلم معه إلا 70 رجل، 70 في 116 سنة. لكن نأخذ مغزى عظيم، الله يفهم، أن الداعية يوطن نفسه. يعني معدل سنة ونص واحد تقريبا، سنة ونص واحد. ونوح عليه السلام 950 سنة وما آمن معه إلا قليل. 950 سنة، 1000 سنة إلا 50 عام، قيل 80 واحد ما آمن معه إلا قليل. لذلك الداعي لابد أن يوطن نفسه. قد تدعو إلى الله عز وجل ولا يتقبل أحد منك ولا يسلم أحد وما تجد نتيجة، ولا تجد أي نتيجة. وليس المطلوب منك النتيجة، أنت كداعي إلى الله سبحانه وتعالى مو مطلوب منك نتيجة وأنك يسلمون الناس على يدك، لأن هذا الأمر مو بيدك. المطلوب منك أن تمتثل أمر الله عز وجل وتدعو إلى الله، ادعو إلى سبيل ربك. فنأخذ من هذا القصة مغزى اللي هو توطين الداعي لنفسه، أنه قد يدعو إلى الله عز وجل سنين ولا يستجيب أحد ولا يتقبل أحد. وقضية يا جماعة أيضا قضية الدعاة الإصلاح هي ترى في كل المجالات. يعني أنت الآن من يدعو إلى إصلاح البيوت هذا داعية لإصلاح أو داعية اجتماعي، والآخر من يدعو إلى إصلاح الشاشات هو داعية إعلامي، والآخر من يدعو إلى إصلاح الأنظمة والتعاملات هو داعية أيضا يدعو. فقضية الإصلاح ليست محصورة في جانب معين، صح ولا؟ نعم. ذلك أيضا من المغازي كما ذكر الشيخ نايف أن الداعي لابد أن يوطن نفسه. تجد الداعي أيضا لربما يواجه يعني من اللي يدعوهم أمور قد تعجزه من أسئلة، من طلبات. من مثال قوم ثمود ماذا طلبوا من نبيهم صالح؟ أن يخرج لهم ناقة من الصخرة من الجبل. ولو تلاحظ في المائدة سألوا عيسى عليه السلام أن ينزل من السماء مائدة، والنبي صلى الله عليه وسلم لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تسقط السماء علينا كسفا. فأمور لابد أن يوطن الداعي عليها نفسه، أن قد تجد ما يضيق عليك دعوتك لكن ما لك إلا أن تصبر. وأيضا يا أحبتي سبحان الله، لما طلبوا ناقة تخرج لهم من الصخرة، صالح عليه السلام سأل الله عز وجل فأعطاه الله عز وجل ما يريد. الله أكبر. الله لا يعجز شيء، يدل على قدرة الله يا أخي، يدل أن الله عز وجل كما أخبر عن نفسه
إنه على كل شيء قدير. إذا أراد أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وهذه القصة والله تدل على عظمة العظيم سبحانه وتعالى. صخرة صماء تخرج منها ناقة عظيمة، قيل أنها تعادل عشرات النوق من ضخامتها، ومع هذا كله رغم ضخامتها إلا أنها أليفة، لا تطأ زرع ولا نمل ولا تهلك لهم حرث، وتساق وتقاد ويأخذون من حليبها ومن لبنها. حبيب الشيخ منصور، من المغازي المهمة جدا عظمة الله عز وجل، أن الله عز وجل قادر على أن يخرج هذه الناقة من الصخرة. الله عز وجل قد خلق أعظم من هذه الناقة، هذه السماء وهذه الأرض وأنفسنا. الله عز وجل يقول: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ودي أسألك سؤال عشان نطلع حنا المغازي وأنت تجاوب يعني ترتيلك إن شاء الله. الآن عادة ما نرى بعض القصص في القرآن أو القصص مرتبطة، أو احنا الآن تدري هدفنا في هالبرنامج إن احنا نعيش مع الآيات والتدبر. تجد بعض القصص موجودة في أكثر من موضع ولها يعني عدد من الأوجه. هذه القصة هل لها عدد من الأوجه والأماكن في القرآن؟ الله عز وجل قد ذكر قصة صالح نبي الله وثمود، قوم ثمود، في سورة الأعراف. الله عز وجل يقول: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. الله عز وجل أيضا في نفس السورة أخبر أنهم ذبحوها وعقروها، فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم. ليه عقروها؟ كانوا يشربون من لبنها، لضخامتها كانت تحتاج انها في يوم كامل تشرب ماء القريه كامل، واليوم الثاني يشربون اهل القريه. مع انهم هم اللي ترى امروا وطلبوا من نبيهم انه يخرجهم من النار. ورغم هذا الطلب وان الناقه مستفيدين منها يشربون من لبنها وما يضرهم اذا يوم ما شربوا وشربوا اليوم الثاني يخزن، لكن الطمع طمعوا فقتلوا فقرروا ان يقتلوا الناقه، فقال لهم نبي الله صالح لا تقتلوها، لكنهم قتلوها. فقال لهم سيحل بكم بعد 3 أيام عذاب. أنا بسأل سؤال، لماذا لم يحل بهم العذاب من وقتها ومن حينها؟ ال3 الأيام هذه فرصة بأن يتوبوا ويرجعوا إلى الله سبحانه وتعالى. باقي نص دقيقة، ولكن لا تحبون الناصحين. ما كملت الآيات. طبعا الله عز وجل يا إخوان بعد 3 أيام أخبر فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم من؟ صالح فتولى عنهم وقال يا قوم، شو كيف؟ فقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. يا الله، إذن أخطر شيء أحبائي ومن يشاهدنا أن لا نحب من ينصحنا ويقدم لنا الخير ويتمنى لنا الخير. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ تسليني هذه الآية إذا ضاقت علي الدنيا، لأنها سلة النبي صلى الله عليه وسلم. قول الله عز وجل: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامجكم حكاية ومغزى. نلقاكم قريبا في حلقة جديدة، حتى ذلكم الحين لكم مني ومن فريق البرنامج أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرة.